لا مو نفس، هي تقلدني. كي واليوم بمدينة العاب الزوراء، واليوم راح نغير، ماكو سؤال، اليوم راح يكون لغز. خلينا نشوف العالم تعرفه لو لا، خليكم وياي. السلام عليكم، شلون الشباب؟ شو اخباركم؟ رمضان كريم عليكم. حبيبي شلونك؟ شو اخبارك؟ حبيبي انا شايل هاي المايك يعني عادي. سلام، شلونكم؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله بخير. شلون رمضان وياكم؟ والله الحمد لله. برنامجنا بلغز. تمام. وبيه هديه. اذا جاوبتوا صح تاخذون زيت كثافة اللحية والشعر مستر كيوي. شو يقول؟ إيه، تمبين عليه محتاجين، محتاج. اللغز شو يقول؟ اكو شيء الى رقبة بدون راس والى جسم بدون ارجل، شنو هذا الشيء؟ شوف الجماعة هسه. قصيدة ممكن؟ اكو شيء الى رقبة بدون راس وجسم بدون ارجل. ها؟ لا شلون؟ بعد يلا يلا يلا. السحلية. مبين ها؟ شنو؟ السحلية. لا شنو؟ منا ومنا. ما يتبدل السؤال؟ لا ما يتبدل، هذا لغز اردح مالته. الى رقبة وبدون راس وجسم بدون ارجل، ما هو الشيء؟ الارجيله؟ لا غلط. رمضان، احنا برمضان ما تدخل. تدخل والزيت راح، ما كثرت اللحية والشعر. شوفتك هو ماشي، ورمضان كريم عليكم. انتم من وين؟ احنا من النجف. من النجف. استريحوا يمنا. الله يسلمك. والله العظيم فدوى قلبكم شباب، شكرا جزيلا حبيبي. رمضان كريم عليكم. شفتكم تلعبون طوبة دخلت بالنصاني خربت. عندنا سؤال وبه هديه، الهدية شنو؟ زيت كثافة اللحية والشعر مستر كيوي. هذا اللغز اذا حليته تحصل هاي الهدية. ما هو الشيء الذي له رقبة بدون راس وجسم بدون ارجل؟ خليني شوي افكر لها. شيء جماد، يلا. هم افكر. فكر. ماكو سؤال ثاني؟ لا. يلا، رقبة، عنده رقبة بدون راس وجسم بدون ارجل، ما هو هذا الشيء؟ كرسي. لا. خيار. انت بعد طلعت من عندها. خيار؟ لا شو قلت لك جماد. هو جماد. مو اكل، مو اكل. يحكي خيار. لا اي مو. والله عيد السؤال. عنده رقبة إيه. بدون راس وجسم بدون ارجل، ما هو هذا الشيء؟ يلا. تحصلون على زيت كثافة اللحية والشعر، انت شعرك طايح ها، وانت تريد لحية مو؟ ايه. يلا اذا فزت اعطيك زيت. لا والله ما اعرف الصراحة. ما تعرف؟ لا. يلا الولد هم راح من عندنا. يلا. شجرة مقطوعة؟ لا لا لا. طابوق. بس خلاص الولد بقيت بس ستة. مصطفى الشباب ما عرفوا وخسروا الهدية. قلبكم. اليوم عندنا لغز. اي نعم. اذا حليته تحصل هديه. انت تريد الزيت مال اللحية مو؟ والله تحب اللحية؟ ما احب تحب اللحية؟ اي يلا عليك. يلا ماشي. اذا حليته تحصل هديه. اكو شيء الى رقبة بدون راس وجسم بدون ارجل، ما هو هذا الشيء؟ رقبة بدون راس؟ بدون راس وجسم بدون ارجل، ما هو هذا الشيء؟ سهل. ما يصير. ما يصير. شنو هذا؟ ما اعرف غير لغز. ماكو بس هذا. يا ما تجاوب منه من اعطينا جواب. والله ما اعرف شنو. فكر يلا، فكر يلا. اكو شيء بدون لا، راس؟ جماد، جماد. جماد؟ ممنوع، ممنوع. قام تطلع بالنا انت. ماكو. والله ما اعرفه. ما تعرفه؟ مصطفى يلا ما يعرفه. يلا شكرا جزيلا. عندنا لغز اذا حليتوه تحصلون زيت كثافة اللحية والشعر مستر كيوي. ماشي؟ اللغز يقول اكو شيء عنده رقبة بس بدون راس وجسم بدون ارجل، ما هو هذا الشيء؟ رقبة بدون راس. بدون راس وجسم بدون ارجل، ما هو هذا الشيء؟ ها؟ قلم. لا غلط. ما حد. رقبة؟ رقبة بدون راس وجسم بدون ارجل، ما هو هذا الشيء؟ يلا فكر، سهل. هو جماد. جمادي. بريق. ها؟ بريق. مفتاح يعني. لا مو مفتاح، هسه بقت بس الحجي اخر شيء. اي انت خسرت هسه، نعم الحجي خسر. بقت اجابه واحدة. بدون. ها؟ بدون راس. بدون راس، اذا رقبة بدون راس وجسم بدون ارجل. مساعدة. هو مبين. اختيار. لا ماكو اي اختيار. اختيار. ما يصير اختيارات، تعرفوه؟ يعني انا اقول القلم، يعني هو رقبة. لا لا القلم لا. ما حجي. ها. ما شيء. يلا يجاوب هات. رقبة بدون راس. بدون راس، جسم بدون ارجل. glass. نعم. ال glass. لا، حظ اوفر، وانا شرفت بكم. شكرا علي يذوق قلبكم. رمضان كريم عليك. السلام عليكم. وعليكم السلام عيناي. شلونك؟ هلا اخوي. رمضان كريم عليك. وعليك عيناي. مبين انت شاطر، راح تحل اللغز. ايه استاذ. مبين مو؟ معلش. تشتغل بالزوره؟ والله موظف بالامانة استاذي. موظف بالأمانة. والله عندي حرقه. كمل. يلا ما شاء الله بعدين. استاذي. عندك حرقه، شنو الحرقة؟ قولها يلا. احكي احكي. لا. تقول. بعدين لا تقول يلا بس اللغز هو استاذي. شيء عنده رقبة بدون راس وجسم بدون ارجل، ما هو هذا الشيء؟ عنده رقبة بدون راس وجسم بدون ارجل، ما هو هذا الشيء؟ حيه. لا شيء جماد. جماد؟ اي راح اعطيتك شوية سهلت الموضوع. جماد يعني ما يتحرك استاذي؟ لا. جماد هو حيه. رقبة بدون راس وجسم بدون ارجل، ما هو هذا الشيء؟ 5, 4, 3, 2, 1. هي هاي ام الاربع لا، لا، 44. ما مو حي، لا. ها؟ حظ اوفر. حظ. اي حظ اوفر، يعني خسرت فيوني. هذا ما راح أستاذ. تحصل هديه. والله ودك ماشي أنا. بس انت قلت لي عندي حرقه، شنو الحرقة؟ ما خلينا نسمع. لا استاذ. شنو؟ لا هي تقلدني. السلام عليكم. عليكم السلام. رمضان كريم عليك. علينا وعليكم. شلونك؟ ان شاء الله حبيبي. شو اخبارك؟ غالي. الدنيا فيه ليش لابس نظاره؟ والله قلبك يروح. عندنا لغز اذا جاوبت عليه تحصل هديه. هديه شنو؟ زيت كذا خليها شال مستر كيوت. اللغز شو يقول؟ شيء له رقبة بدون راس وجسم بدون ارجل، ما هو هذا الشيء؟ هذا سؤال وزاري هذا؟ لا مو هذا هو اللغز هذا. يلا فكر، شيء جماد. شي جماد؟ إيه. له رقبة بدون راس بدون راس. وجسم بدون ارجل. تيل شنو؟ ها؟ تيل؟ لا مو لا اي هو رقبته طويلة وعنده راس فوق. عنده راس؟ اي هو القلوب. تعرف خل اساعدك. خطيبتك؟ يعني ايه يا تعرف هي قولها شنو؟ لا بس ما تعرف؟ لا ما صعب مستحيل هذا. صعب؟ بس يعني أنت ما عندك مستحيل جواب؟ جداً. يعني والله ما عندي جواب، اذا تعطيني غير لغز احاول لا بس ألقى هذا لك. بس هذا اللغز عندنا. يلا المهم يلا حظنا اوفر حبيبي، رمضان كريم عليك، شكرا جزيلا حبيبي. مصطفى خلينا نسال العائلة الكريمة بلكي تحلون اللغز. السلام عليكم، رمضان كريم، اسف على المقاطعة. عايز تريح مو؟ شلونكم عيني؟ شو اخباركم؟ ان شاء الله بخير. شلون رمضان وياكم؟ شلونك خالد؟ الله يسلمك. ام من؟ ام احمد. ام احمد، وين قاعدين؟ صابيات. شرفت انا خالد. ام من؟ ام عمر ان شاء ام الله. عمر، هذا ابنك عمر مو؟ ما قبل يطلع، سوى لنا مشكلة ما اعرف شنو، ما تطلع بالكاميرا، ما يحب الطشه. طبعا هسه قرأت لمها. مع الخير. الله يخليك وهاي رزق ان شاء الله. خال عندي سؤال، هو لغز اذا حليتوه تحصلون هديه زيت للشعر، ها؟ والبنات تستدرين به شعرهم كله طايح. اللغز يقول شيء عنده رقبة بدون راس وجسم بدون ارجل، ما هو هذا الشيء؟ مات المرور، اشارة المرور. رقبة بدون راس وجسم بدون ارجل، ما هو هذا الشيء؟ قلم. كذا جاوب القلم، لا بس غلط هو مو قلم. يلا خلاص بعد ليش تجاوب وهي لها اجابه. عيد السؤال. بدون راس. رقبة بدون راس وجسم بدون ارجل، ما هو هذا الشيء؟ سهل، بالمطبخ موجود، جمال. يلا اشياء. بدون راس. قولي تفكير. لا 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 تفكير، لا وجود. دبة الغاز. لا مو دبة. خسرتوا ورمضان كريم عليكم، موفقين ان شاء الله، وانا زاحمتكم. يلا شكرا جزيلا.